باغي نمشي معاكم، باغي نمشي معاكم. خوان السلام عليكم، كيف ما عهدناكم اخويا، هما دوك جوج شفاره ديال شحال هادي اما غادي يوقفوا لواحد السيد بجناوه. هانتوما كيف ما كتشوفوا معنا هنايا ها هما، هذا ال secteur ديالهم هذا ديما كتشبروا فيه. اما سيدي ها الجناوه، ها مسكين السيد كاع ما بغا يستسلم ليهم. ها انت واحد هزو، ها واحد غيبدا ينغوص فيه. ها انتوما كيف ما كتشوفوا هادو جوج خوت تويميين، يعني غير في ال secteur ديال البرنوصي. وبفضل التدخل ديال هاد الشخص اللي كيبان قدامكم دابا، يعني هاد الولد اللي طلع راجل انه يقدر يجري عليهم ولا شافوه تخلعوا. لولا التدخل ديالو كون قتلوا داك السيد كاع. ها هو هنا كيف ما كيدوي معاهم. وشكرا، كنتمناو من السي الحموشي يدير خدمته، ولا حتى بغيتو الكري ديال الفيديو هو عندنا، باش لكم الصورة أوضح. والسلام عليكم.